لا حول الله، قسم بالله سيد حسين. ولا تطرش لي لان بفلت التليفون اذا طرشت لي. لا حسين ترى ما يخالف، ترى هذا يعني انك قاعد تكبر شوي، ما يخالف. قاعد اكبر محمود، ها قاعد اكبر، ها صح. انا بعد ترى الحين فيه صوتي ينقلب شوي. انا شوي راح. زين يلا يلا محمود لازم نسوي ديك. جستر مات الله يرحمه. جستر بلدي رجع، ما ادري متى عاد بيرجع. شبح جستر لو مو شبح ما ادري، مطور لو مو مطور ما ادري. وش انزين بيطلع لنا بوت باتش لو لازم نسوي بو باتش لو ايش؟ يلا شيلوا كل الستكس. افا ما شكلنا الليل بنقعد هني. محمود صدق ان احنا اوكي. حسين سوي ثيرمال وحطهم في الثلاجة سريع. دقيقة وين بحجر؟ التشيست داك. تقدرون تبعدون عن الطريق وانا هاوش لو سمحتون يعني. جوعان انا. الايس ما سووا بشي؟ تقدر ذا عندك لحم. اظن انا عندي لحم. لحمة واحدة بس. احتاج فلنت بعد. 3 ضدي. بقتل واحد. بس شباب. اظن مين اللي ما عنده ثيرمال؟ مين ما عنده ثيرمال؟ قتلت اصلا. انا ما عندي ثيرمال حسين. السيد حسين ما عنده؟ ولا وش ذا ثيرمال بعد؟ لا ما عندي. ثيرمال ستون مال الحرارة. ما عندي. ما على بسوي لك. 3. لا حول الله. هاكم بحطهم في الثلاجة عشان يبردون لكم حق باكر. كم واحد؟ تعال 2 انا بالغلط. 2 متنا. تعال خذ واحد. خذيت واحد. قاعد اتعور من اليوع، عندكم تعال seed سفلت seed من الثلاجة في seed. وين واحد؟ خذ واحد. انا بعد 2 عليه. okay واحد راح مني. هاك البس هذه القبعة يمكن تفيدك على الاقل شوي. قتلت. راح الوطن. بقتل واحد. ما عندي. ايوه خذ السنتين. انا ليه ما عليه الخنازير؟ ما بيقتلوني؟ لا هم قاعدين يسوون اشياء عليهم. انا بجمع هذين بسرعة سريع. ايوه بديت تحتر. شباب اللي بدأ يحتر ياخذ لي thermal واحدة. ها وين؟ جوعان. الثلاجة thermal. انا بعد جوعان. بعده وين thermal؟ هاكم ثيرمالات هني. ثيرمالات هني. كل شيء. لما ال thermal وين راح؟ لا ما عندي مجال. بسوي لي اكل انا. ايه ما اسوي لك اكل جايب ثلج لانه ما عندنا ثلج. لا اطبخ الخرطوم، انا احتاج الخرطوم. بثلج تدري لا سوي لي gland قوموني، انا بقتل روحي وبعدين اكل الخرطوم. ما عندي heal، انا ما عندي heal. اكل الخرطوم. انا عندي ما على بقومك انا. زين قومني بعدين. زين خله هو يمك اثنين باي. لا هيلي 20 بس الجوع مالي. اكل خرطوم الفيل اطبخها واكلها. ما يمديني. يمديك اطبخها. لا تاكله. كليته مو مطبوخ. كليته مو مطبوخ. لا. okay. يلا اطبخها. انزين وين مال التقويم؟ يمكن سيد حسين انت مسوي واجد صح؟ وشو؟ مال التقويم. لا كملناهم 2 مسويتهم. okay. اطبخ الثلج يا لحم. احتاج meatball نسوي. ما بيفيدنا ال meatball الحين. ترى بسرعة، ها بسرعة ما باقي وقت الا ونروح احنا بنروح. okay. ناخذ شنطة. تمام محمود روح انت حر. انت حر؟ ايه. انتحر. خلنا ننتحر بشرف. okay زين الحين. كم ياكلون او تدري ترى في مني touchstone على ما خذ اعتقد. ال seed سريع، خذ ال seed. افا مو ربعي. حاولون يضربون. وراي. ما في touchstone. من اللي عنده هذا ال healer؟ انا عرفت touchstone انا. هي لا تجمع اغراض حسين. لا thermal stone يمكن هذا تبى تعيش. عيشوني لها. تمام. شو تسوون عيشوني؟ touchstone ما تبى touchstone؟ ما يحتاج عيشوني الحين، ايش قاعد يسوون؟ ها. شباب بجيب لنا بفلو صغيرة، maybe buffalo ها. اي بي. شباب الاغراض المهمة ناخذها بسرعة سريع ونهرب. wow في monster meat هني، damn boy. والله بنحترق كامل يا بابا. بتحتاجه. تيك. انا عندي thermal فما بحترق. انا هذا. بعد شباب بس جبته، شباب جبته، شباب جبته. مين؟ هذا بفلو، اضربوه. ما اقدر، ما عندي spear، ما عندي spear. انت وحسين حاوشون بسوي لي spear. لا يهرب، لا يهرب. يا عليك. دقيقة. لأن buffalo في لحم شوي بعد. ايوه بس حشرنا. لا سيد حسين يا روح من جهة الثانية. وين صل على النبي. فلان؟ عندي كامل عندي. يا حسين صدقني تلوع على الشب ليش؟ نبى نروح نهرب له، انت تقول يلا خلنا نروح. شيل الاغراض خلاص. صراحة زين. زين عطنا ال flint. ها اعطيتك 4. زين يا ماستكات وحشيش قد ما تقدرون. اي يلا. لأنه ما بنقدر نتواجد. thermal stone في الثلاجة مالتي. thermal stone الحين ما يحتاجونه، احتاجه. أكيد ما نحتاجه، حطه في الثلاجة مالك. مخي قاعد يزيد الحمد لله. قام ينقص. لأن gear واحدة بس. وش يبغى عشان نسويها؟ ال science هي آخر شيء. جيرتين عندنا ثلج، كم ثلج عندنا؟ كم؟ قوم من الثلاجة بتشوف، لا تستعملون الثلج. لا عندنا بس 3 ثلج. شيش به؟ شي ليش؟ كلنا نحتاج 15. ولا. اوه boy. أنا بجمع حشيش. سيد ساعدنا نجمع. قاعد فلت اغراض ما احتاجهم، بس فلت ال boat هني. okay؟ ايه ال boat كل شيء. ايه حسين سوينا لنجة وشردة. ويش؟ سوينا لنجة وشردة. شلون؟ كنا قاعدين فيها نجذب فيها، بعدين ما رحت شفنا قاعد بعد قلنا يلا نروح البيت قبل لا تشردنا. بعدنا عندنا لأن نطينا وهي محمود شردة. منها آخر شيء. ها؟ أنت نطيت منها آخر شيء، أنا كان من ال lag خلاني داخ برا. إيه أنا على آخر شيء نطيت يعني خصصت إياها. يلا يلا نشيل ونروح. والله كأن nuke بينزل هني. عندي هدية أنا. الهدية حزتها. تولي. عندكم شيء تحبونه؟ هي. تعال نروح الكهوف أحسن شيء. نعيش في الكهوف. إيه نعيش في الكهوف أحسن شيء. ليش ما عندنا أكل الحين؟ عندي 9 لحم كبير. زين الصبح نروح في الكهوف. بالثلج اللي هنا نقدر. بالغلط بنت. خفت الله يخوف. ترى هذا مالي ها شباب يعني. ادري. أنا عندي واحد كشخة. يعني المفروض ليه؟ انتوا عندكم. المفروض هذا انتوا عندكم. أنا مالي اخترب وما فلته. كمل تشارجه. لازم تشارجون. هاك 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 اقدر اتشارج عليك. هاك خذ هذا. إيه، عطنا انا، عطنا. افا بس انت. ايه هذا. تدري عيال اسوي واحد جديد احسن. تمام، جوعان خفيف لأن محمود انا ها. ما نقدر طب نسوي بس- لروحنا meatball. ها من يبي اللي تدرون انا باخذ اللي الثلج تبونه والله اخذه اسوي به meatball. شباب وين السيف؟ ما مستفيد منه، سوي به meatball. وش ذا ال lantern بعد؟ مات من؟ اوه قتل احسن. nice. دقيقة قبل اجيب هاد هني. تمام. هذا ويش محمود؟ ايوه هذا محمود boat. هذا okay. لنجة لنجة. لنجة. يلا يلا نمشي نمشي go. خلي pickaxe ات pickaxe ات flint كامل. ال flint ات عندي، ال stick ات عندي. وش يا تمام. شباب؟ اذا في اشياء بعد باخذ يعني الايبون يمكن تشستر شباب وش رجع قاعد لنا. دمن؟ من وش تشستر حران حران. تشستر يا طويل العمر السلامة. افا رجع صغير تشستر. انا مطوره. ليش حران؟ لا لا اخذت ما خذيت. ال thermal هي ليش stone. ليش خليت عيون تشستر احسن؟ رجعها. لا بس ما بيتم هني طبعا. لا يتم، ما يقدر يروح الكهوف وهو خلاص. أفا. خله يمكن يتطور ذاك يقوم القانون. الحين شلون نسوي ال thermal stone بعد؟ thermal ثلاجة stone بس. عطيتك في انا يا الكهوف سيد في الكهوف ما بنحتاج نثلجهم. انا بجيب lanterns شوية، من ما عنده lantern؟ انا عندي. ما عندي الا صفر انا فيه. في صفر بس شيله شيله عندك. ما يحتاج. صفر للدنيا. يا الفراشة مو تعرف سريع. انزين شباب نحتاج نحصل cave محترم، ترى هذاك ال cave كلش سيء. ايه بنروح ارجع محترم لولا. بس يلا كيف؟ نتوكل على الله. يلا سريع نروح قبل الله. انه نسترمل سريع سريع. ولا انا عمري للنص، عمري للنص بس. وانا ربع عمري. بس ربع؟ واقل من الربع بواجد. باخذ يانا ال niter يمكن نحتاج نسوي لروحنا. اصبر من إيه، سيد شباب حسن. سيارت انا. شباب سيارت. what انا بعد. okay محمود. سوي disconnect سوي disconnect سوي disconnect، لا بعدين نحترق. الو سيد حسين تسمعني؟ لا؟ لا. okay مبروك. ما شاء الله. ايش صار؟ هلا هلا. نزلت فيديو في التيك توك من 3 ساعات، من ساعة كان هذا تقريبا كان 11 10 تي تو الحين يعني من 10 دقايق كان 10، لا مو من 10، من 10 يمكن بعد دقايق كان 10 لايكات، 11 كان يمكن 13 like، الحين صار 29 مرة واحدة. ابدأ. تيك توك بعد. بالله. هنا إلى الله هنا إلى الله هنا إلى الله هنا إلى الله. إنا لله. يمه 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 شو الأغنية دي المفروض. شباب خوفتنا اتوقع محمود الساعة والله كم العظيم. بينزل التحديث؟ بنلعب يمنا. الساعة كم؟ مين قال بعد؟ 4 العصر. okay احتمال. وش 4 العصر؟ تحديث مال الماينكرافت. يمكن مو اكيد يمكن. يعني اكيد. تتوقعون يعني؟ لا اكيد. مين قال؟ الشركة. لا. الشركة ما ما حد قال بس يعطون وقت علشان لا شو اسمه. صراحة شفت فيديو يعني. clickbait. فيديو من واحد موثوق به. ليه؟ بس مو مشهور. زنجبيل. واحد عربي؟ عربي بس مو يعني ما عنده مشترك، ما عنده ال2000 يا اخي. نعم أكيد أكيد كلش مو كريتيكال. بوي يقهرون اللي في اليوتيوب كذي. اختار اليوتيوبر الصحيح. يقهرون يقهرون يقهرون. من متى هذا؟ من متى؟ لا يعني في ماينكرافت. قاعد ادش، قاعد ادش. بعدين كل YouTuber أنا غلط فاهم يجي من يدور متى مصطفى يصير Game كذي؟ Over ما ادري هذا هو مصطفى Game Over. والله العظيم يقهرون يقهرون، يصير خاطر اصفعه هو ويا رفيقه مصطفى والله العظيم. دشي دشي شباب. شوف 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 شوف. العاب في حرب شباب. صار يبوا شباب. العفن، اذا شفتون عفن في البيت او niter يبوا عفن او niter. شباب شباب شباب، في اثنين سمح، في واحد ابو ثلاثة، في واحد ابو واحد، وش اسوي انا؟ ابو اثنين، ابو اثنين، ابو اثنين، واحد قصدي. Okay ابو اثنين اكو فيه. حصلت الحين ابو الكهف. اثنين انا دخلت لنا. حصلت الكهف بس في وايد وايد ضفادع. وينك يا ابوي؟ وين رحت انت؟ كيف يا الظالم؟ شوفوا كيف؟ روحوا لمكان الضفادع، امشي على الشارع بتحصلون على وضع اي الشارع. واحد انا اصلا. لله وانا اليه راجعون. إنه لله بس وإنا في شقات ضفادع لازم نحارس المغرب. محمود ترى انا ما ادري الطريق ها ها. انا بعد. راجع راجع. سيد حسين أنا ايش already رايك وياي شوي في المكان؟ محمود للحين ما اخذت الشنطه مالتك؟ لا عندي الشنطة في ال inventory. في شنطه بعيده شوي، مو بعيده واجد بس هني قريبه صوبنا، نروح ناخذها. يمكن مالت سيد ما ادري. بروح اخذها، بروح اخذها. لا لا الحين نبي نروح. يلا نزيح يلا. دقيقة باخذ اللبس هذا لين على خير. انا عم بكوت. Okay في هذا مني jerky كباب، بسرعة بسرعة خذه سيد حسين جمع لي اياه. ال jerky كامل، جمع ال jerky كامل. هذا هو. انا جوعان يا ابوي، 22 هيلي. بسرعة اذا روح. جوعان بعطيك لحم، عندي لحم. بسرعة سيد حسين. نعم. واحد يعطيني thermal باردة، واحد يعطيني thermal باردة. ما عندي انا thermal برجعها باردة حتى. برجعها ليه، برجعها ليه. وين عندك سيد؟ عندك زين، أعطيك. زين. انا موت، انا موت. لحظة قاعد تحتار؟ هاك رجع خير. ما تقعد قاعد تبرد. 22. انا جوعان جوعان جوعان. تعال تعال بسوي لك طبخة بردت. قاعد ينزل، قاعد اكل jerky. بموت. لا تتقربون من الحريقة شباب. بموت لحظة بموت 19. اكل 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 اكل. هاك بعد. هاك محمود بعد. مالتك ثلجت، تعال خذها. ما ثلجت كامل. مهم. حتى مالك. انا بحط بعد مالتي لان ما قاعد حطها شوية ما نمشي. خلاص ما عندنا بعد شيء نقدر عشانه نمشي. ها اتأكدوا انه ما في ولا شيء بترجعون لهني بعد. صندوق. هل في صندوق. عندك flint؟ صندوق ما في شيء. صندوق ما حسين في عندك شيء. flint؟ flint ات كلهم عندي. واخذ ال pickaxe ات العفن. تشستر في شيء؟ Okay لا تمام. المفروض ما في. يلا تعالوا. يلا طيب. بسم الله توكلنا على الله. هو ما نقدر نروح إلا في المغرب لأن في وايد ضفادع هنا. اهم شيء عندك اكل لان صبروا شباب حصونا شباب. حسين ما يحتاج حارس، تمشي يمديك يمديك إذا تشوف سامينا يمديك. عندك اكل محمود؟ عندي 8 لحم عود. ترى لكن احنا خلنا ناقصين نختلف. منه فبنحتاج في نختلف. ال cave هناك. خلنا نغير راينا. اهري امشي على الشارع، امشي على الشارع. ترى هالشارع نفس الشيء. لا لا يسرعك. والله خاطر اختلف. يسرعك شباب الشارع. اوه مني في أدري. lake. لا والله هذا أسرع اغير رايي اغير رايي شوف مو جنب lake. الضفادع. كل cave كل cave. تعالوا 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 هنا. انا نكسره. اي انا كيف ساعدوني ساعدوني. ليش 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 تتحرك؟ سيدي دشوا، لا تحاسبون. من اللي حسين دش؟ صرخته. لا، الشيء اللي يضحك ان احنا رحنا فتحنا ال cave، تبندت الليتات. يوم شغلنا أنا شلت الليتات الليت. الخفافيش كامل. Hello. Okay، الحين ما بنستحر لان احنا في ال cave. بس انا جوعان. لبسوا كبابي السنتي. جوعان كم؟ جوعان 10 9. انا 29 بعد. تحمد الله. زين حسين. ها. خلنا نسوي campfire ما دام كلنا جوعانين. كل واحد تدري لحمة عندي ثانية. Jerky already ناقص ثلث، انا اكل. كيف؟ انا الحين 37. يوعك كم سيد؟ 29. 26. أوه، جبنا إيه اياه. سيد، اقدر اسوي ها، تشحن ال light مالك، تشحن ال light مالك. تعرف شلون؟ ايه. ما يمديني اشحن واحد. ما عندي الا واحدة. يوعان انت لا؟ سيف. ايه. Okay. بعد تبي؟ لا بس. حسين تبي يوعان؟ انا 26 يومي. 26 يوعان، يعني خلينا نمشي. انا ببني. يلا بسم الله. جت الصبح برا. تكشفها وروح استك مال عناكب، عناكب كوف ترى قوياء. اوه هو هو هو. لحظة، لا عناكب عادية نقدر نقتلهم إذا نبي. Nice. خلنا على نقتلهم. الاقل اكتشفنا مكانهم. حصلت شيء اسمه ثام. اسمه وين؟ ثام. اكله بس كفاية. هو هو هو، خوفتنا محمود. ما زيدني ولا شيء، ولا شيء. واحدة health، واحدة يزيد. أنا عادة أجمعهم عشان بعدين نقدر. بس يمدينا ناخذ لنا 100 واحدة بالقليل نسيلنا كامل. اوه الحين الصبح عندهم. شوفوا عندهم شوفوا بعد الجهة الجاية. مو عندنا، عندهم. في جهة حاسب حسين بس سيد يقدر يطوف. نروح نلفة كاملة. هاني. لا شباب سريع سريع. انا احس اقول خلنا نسوي ال base هنا لان already في light، يعني ما بنحتاج الى light. وصح شباب كلامك. اعرف انا هالمكان. ولا شيء من متى جبت؟ لا لا هذا المكان غلط، طالع خارطة. هذاك في أرانب متروك. الحمد لله رب العالمين. خفت خفت والله العظيم خفت. إيه، لا انا تعال شفت بس. لان شجرتين صوب بعض هناك، بعد شجرتين صوب بعض، ما ادري كيف. Okay حسين صوب بعض. زين هاك شحن ليتك، تعرف تشحن هذا؟ ايه. شحنه. كم انت ابغى ليتك؟ صارتو؟ شلون جمعها شباب؟ جماعة. الحاجة ادري الحطبات ما ادري البيضان. بيضان لازم واحدة مزروعة. بتشوفها ما تدور فيه. عارفة. بال انا لوتي full ترى شباب، ها شوف. ما يخالف. امشي ما نموت. يعني تقريبا في كل شي نحتاجه، في اشجار نقدر نسوي هذا مال الطباخة. نقدر شنو نحط هو كان في الطباخ؟ شبح هني. قبل أن نروح الفرع الثاني من الكهف. وش صار هناك؟ ما هني نكمل dead end. هني في طريق تشوف. نبى فت كابوس هني. بروح أنا هني. لا، كابوس سنتي بيخلصنا عليه. سنتي؟ أنا جوعان. ليش ما جبتون كابوس سنتي؟ أنا جبته ياي، خلص، بيخلص 6% فيه. أنا جوعان شباب، حصل طريق. أنت في وين سيد؟ ليش ما جيت ويانا؟ أنا أحس محمود خلينا نفول جوعنا هناك في ال camp أنا fire. وياكم، أنا وياكم. تعال بس سريع. جوعان جوعان شباب 11. انا جوع 16، احتاج اكل شوي. زين، بعطي كل واحد 10 seed، ايش رايكم؟ okay، الله، قاعدين على فقر. هاكم، هذا حق واحد، هذا حق الثاني. اوه، طلعت فيفا، والله العظيم خفت، حسبت ماينكرافت. اسوي لهم cook. بوم. اكيد تسوي لهم cook. هيك واحد شوي زين. Can you go؟ ما يفتح ايدي كل زين. ما تعرفون تطبخون؟ ترى نعرف هذا بس وش كان متحجج فيه. بطبخ اللحم مالنا كامل. ايه، اعطيته احد انت لحم. اعطيتني اياه. اعطيته. اعطيتني اياه. اطبخه كامل. cook، ترى يلا نحتاج نمشي. اكل، ها، نحتاج نسوي لنا اكل او نحصل لنا اكل او نشي اقول لكم يلا نمشي. في ال cave اكل نقدر ناكله على الاقل. في المفروض في اكل عنكبوت. ها، سيد حسين بس اللي يقدر ياكله. نقدر نطبخه له. ويا ويش، ما عندنا لا berries لا stick ات. ثلج. نقدر سيد نحط حسين. stick ات. ترى انت قاعد تتهور، تروح بروحك، تعالي انا. ما في شيء. المكان كيف صدقوني هال caves بس اغبى caves في الدنيا. هناك مال ارانب، تصدق ما بغيت احبطك، بس يا ارانب يا هذا. اخذت العناكب. بسم الله، بطلع وحشي. رايلاب. ابغي كسل. بروح بطلع العصبية. ابغي كسل. سوس سوس، ايوه. لا، اي سود، راي لب احسن. رايلاب، انا كان بيكسر الخلية. خله يكسرها، ما محتاج، انا اساعدك فيه. nice. ابغى كسل. ال light مالي بيخلص. محمود، عندك مال light؟ حسين حسين، بسوي لك كابوس. ابغي ثلاثة سلك. ترى ما انا عندي. حطيت الكبوس مال السنتين هناك في ال base، ها، already خلص. okay، يعني nice، thanks. تعال اقتلوه، باخذ سلك انت ماله. كم السنة مالك محمود؟ مالي 77، بس مو زين بالنسبة لي لأنه إذا وصلت 20 يتعور. زين، انت هذا الكابوس اللي سويته لي افضل والله. البسه لا نقدر نقتل ايه، انا عناكب. full already، انا 196 سنتي مالي. لا، مالي أفضل، مو متأكد. تدري، عطني إياه، عطني إياه. البس البس، عطني مالك. لا لا، okay. ابغى ثلاثة سلك انا الحين. هاك، خذ مالي، بس مالي عشان يا ولد السنتي. ما عندنا سلك يا ولد. لو قاعدين ندور كسرناها على- نقدر نحصل سلك. بس شو تحطون عني؟ ما نبي نكسرها، انا نقلت بس. no، شباب. أنا شباب شباب، خلص ال light مالي مالي. بعد قريب وكمل. انا بعد. انا اقدر اسوي شموع. okay، سيدي أنا حسين مالي خلص. برزف. شباب، ما بحبطكم، بس هني الارانب. عارف، واحد ياخذ شمعة، هاكم. انا عندي، اقدر اسوي لي. خير. دقيقة دقيقة، صبر شوي. مو. بسوي لي شمعة على السريع. الله، بسم الله. okay، صبح الحين، تمام. ايش الله. yes، فيه. لا لا، الطريق غلط، الطريق غلط. تبى تروح خلنا للارانب؟ نقتلهم. صح، لا. حسين، ما نبي اقول لك شيء ثاني، ما بخصني احمسك للمغامرة اللي بنسويها، لانها مغامرة وايد حلوة. جوعان شباب. حسين، عصب الوحش مالك، بعصبهم كامل، يلا عصبه. عصب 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 عصب، في واحد علي. شوف عقلي عقلي قاعد ينزل، عقلي عقلي. سيد حسين مو فاضي حق هذا. ها، oh my God، قاعدين يسوون عليه attack، بس انا ما قاعد اشوفهم، ما قاعد اشوفهم، حتى عقلي full، ما اشوفهم، ما اقدر اشوفهم. محمود، عدني اللي عندك، محمود، عدني اللي عندك. مالي بكمل 4، انت عندك شمعة. لا، مو ال lantern، الكبوس. الكبوس. حق وش؟ عقلي 19. هاك هاك، ما تبي. شفت اللي علي. تعال تعال، وش عطني وش عطني وش. عطني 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 عطني. خذها خذها خذها، وين؟ محمود، انا جوعان، باكل شيء. زلزال، حاسبة من فوق راسكم، فوق راسكم. اللي قاعد يطيح. لا، لا تروحون للظل، لا تروحون للظل، لا رحتون للظل يتعورون. I know، I know. okay. هو من كمل علي واحد الفيديو. كبير ترى. ادري بس، oh shit. هو هو هو. وجوعان. طبعاً. ابى اموت شباب، ها، اكل jerky لو لا؟ كذا. كيل شو تحارس؟ ليه ماكل هذا يصوبي. خوش. اقدر اسوي لك واحدة على ما اعتقد، yep اقدر. دقيقة بس، نحتاج نسوي chest ات اغراض او نحتاج نحصل base. محمود قاعد يبوق. ما ابو جنبه، بند ال light، ما هذا خليه يحترم. تمام، بسوي لك واحدة سيد حسين. بس ما تقدر ترجع هالفكرة لأنه ما عندنا stinger هني. عندنا، اقدر اسوي، عندي عفن وعندي هذا. oh nice، عفن عندي واحدة، عجل احمل العفن. شباب، عندي فكرة احسن احسن. زين، مين اللي عنده كل ال stick ات والحشيش؟ مين عنده stick ات أنا عندي. وحشيش؟ انا 20. عندي معظم، انا عندي معظم. كم عندك؟ انا عندي stick ات، stack ين واربع stack ين. حشيش. و15. عندي stack، stack واثنين. هاك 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 محمود. عندي بس الرجل بنحتاج نسوي لنا شموع، صح؟ oh my God. كل واحد لازم اخلي عنده شوي. زين، اجل thermal stone ما بنحتاج شيء يعني الحين، خلاص. ايه، عدل كلامك، ما نحتاج. شباب، اكو هني في كابوس. خلوا على الاقل شي في ايدكم، زين او لا؟ زين، شباب، من لا، خلينا ناخذ الكابوس، ناخذ. مين اللي عنده ال niter؟ انا عندي ال niter. انت عندك ال flint. ال niter، بنسوي booster. عطني ال niter كامل، عطني ال niter سريع. اضرب. قوم، زين زين، نسوي لكم boost. اقدر اسوي بس واحدة، سيد اكثر واحد يحتاج. شباب، انا بروح وبجي، ها، بسرعة، okay؟ ما يخالف، سو disconnect سيد. okay. استعمل الابر، استعمل الابر. نسوي heal لو heal self؟ heal self، heal self. okay، كان heal يعني كنت heal. باقي بعد اسود. اعطيتك jerky، ادري باقي وايد اسود. باقي ربع. بس عيش بالله عندك الحين. ماشي. تبى نروح من الجهة؟ نروح هنا. اعرف وين ال torch مالتي، ما ادري وين راح. ما عندك torch؟ لا، كان عندي واحدة فيها 100. لا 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 لا، هاك هاك، خلنا نسوي شوية torch ات. تعال خليك torch. تعال هالجهة. لا تستعجل وايد. اصبر اصبر اصبر، هدي اعصابك شوي، هدي اعصابك. حصلت green mushroom، green mushtree. اوه ممتاز، صح. shit سيد. تعال انت شوي بنكسر الاشجار. لا المشتري مو الاشجار. كسر لا، كسر. في ارانب هناك ها. ادري في ارانب، بس حاسب لا تضرب هذا، لا تضرب هذا. okay لو ايش سوي سويت لا لي تضرب. كنت عندك axe في ايدك. ما في واجد بيتكسر. ما يخالف، نبي نزيد sanity احنا. اطبخ ال green mushroom وكلها. نجيب لنا كل اللي هني okay. يا اخي تلف. بروح بذبح الايد. اخوف يذبحني. اصبر شوي، حاسب حاسب حاسب، في ارنب اركض. قلت لك حاسب. okay قلت لك حاسب. مدة. انا ما اعرفك سيد. هاي شلون نهرب منهم؟ انت تشوفهم اي لون؟ بيضان؟ الحين صار سودان. والله سودان. shit. سودان ما يخافون له. لا تي صوبي. لا ما بدي. ما عندي شيء ياكل. احسن حصل. آمين. ما تقدر تشيل كم ثانية؟ خلنا نشيل كم ثانية. بس زين حصلنا أشجار خضراء. قلت لك حاسب لا تروح ليهم. أنا ما أدري وين بيتهم. قلت لك حاسب، ليش رحت تجمعها؟ ما أدري. ايه ليش ما قاعد يسوي roll back؟ حس الضربة اللي أعطيتك على آخر شيء. الحين سوي روحك ما صار شيء يا حسين، اللي ها ما صار شيء. خاف يعيدونا من البداية. ترى أنا بكراه. عاد عندهم يعيدونا 10 دقايق 20. لا يعيد من آخر save، ما أدري أنا متى آخر save. اللي هذا دشيت ها؟ شكلنا احنا قوطي. okay اخر save كان ال lantern موجود عندي. اكلنا شاورما. نعم. ال lantern عندي نروح هنا. وجوعي 16 وللحين ما مت. امشي الحين ما مت. جوعي جوعان جوعان. عندي شوي حب شمس بس خلنا نروح سريع هني. سريع هني green mushroom. حاسب مو نفس آخر مرة تقتل روح. لا. لا ما ضربت. زلزال. بس ترى انا يمكن اموت. حاسب من الاشباح، من الهذا. قبل ما انحاسب عطني كبوسك كبوسك وقاعد يضربون كبوسك. لا يصيد، لا تروح للبل، اهم شيء خلنا لحمه. كبوسك. وش في كبوسي؟ عطني اياه. نسوي بعد شو نقول؟ okay لازم اطلع من هالمكان انا. اقول بينزل هذا الدماغ. لازم نكسر بالفأس هذا لين. عطني فأس جديد كسر به. نفلت هذا، اطبخ هذا، اكل هذا، اكل drink. بس جوعان. الو شباب، وين رحتوا؟ سيد ما سوينا roleplay. Oh my God. ها. الارانب كلهم هجموا علي. Oh راحوا God, oh. الارانب، رحنا سوينا risk. زين عطني قلت له axe. سيد، قلت له سيد لا تروح تجمع ال light bulb لانه كان صوبه ارنب، ثلاثة ارانب ما ارنب. اقول له لا تروح لا تروح، قال يلا اروح، ليش لا؟ نفس سيد يوسف، اطباعه نفس سيد يوسف، بس سيد يوسف متهور اكثر. بالله. انا ايش الارانب وينهم؟ قلت لك لا تروح له. ولا ما واذا كنت أتبين. لا، سيد يوسف اذا نقول له لا تسوي لا تسوي، يقول عادي بسوي. قاعد يضحك ذيك الضحك. اي، يروح ويسوي، بعدين اذا مات يقول لي ما قلتوا لي ان هذا مو زين وكذي. احنا لا. نقعد. يقول ما قلتون وش يسوي. المهم، وين انتون؟ في الارانب؟ مو رحنا مكان في green mushroom. Oh my God، وين؟ وش دران انتون وين؟ زين. وين حاسب الظلام، وش تتوقع يعني؟ شباب، I'm خلنا here، I'm still alive. ايه اكيد انت حي، احسن انت ما تموت. ايه حي انا، بس بالراحة. هقول لكم ان انتم زين. وين؟ حسين. وين؟ شفت الطريق الابيض؟ في الخارطة طريق ابيض، روح سيرة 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 على الطريق الابيض وبتحصلني. وين الخارطة؟ على في طول. طريق ابيض؟ ما في. من ال spawn في طريق مو ابيض، شوف عادة يصير اخضر الطريق له في مجال بطيخي، مكان okay. بطيخي. امشي بس امشي عليه قدام. وروح سيده، اي وروح سيده بتشوف غابة mushrooms. هاي محتاجة فيها سبعة. احنا قاعدين نزيد sanity مالنا حاليا. زود gold nugget تحتاج انت. حاليا ما احتاجه. هي ليش فون تاكل درع انت؟ شفتون جوهرة حمراء؟ عقبتها بجوهرة حمراء. لا، لان شفت اه الطريق صار جوهرة. زلزال، صار زلزال. شباب. تنحاسب، okay، كسرهم بالفأس لا. وبتحصل هناك. green. لا، هناك هناك. تحصل green mushroom اذا كسرتهم اطبخها بال axe، وبزيد لا؟ ال sanity. ترى الارانب اشوفهم انا حاليا. انا بعد. بال axe قاعدين يتقربون. ده عندكم لحم شردة؟ انا عندي jerky، بس هذا ما يعتبر لحم، لا؟ إيه، اكيد ما يعتبر لحم. انا ذكي طلعت لنا بعد احسن. لا، بس يعني jerky لحم مملح. تبون مجفف. base هنا؟ والله اكيد لا، اكيد لا، okay. ترى زين ال base هني، صدق في وايد green mushroom نشيل. بس الارانب لازم اقتلهم يوم. هاي شلون قتلهم؟ زين، نحط اغراضنا خلاص. لا، ما نبي نقتل ارانب، ما في نصدق. اطبخ لي monster meat. اطبخها وتنا تعالي تاكل monster meat. جاي. ولا سيد حسين جاي باتجاهك، سيد حسين. okay، هرب هرب، راح. قصدك هرب حسين؟ نحن لا. هرب. لا، هرب. هو ما يهرب يا ابوي، انت سيد حسين لو حسين شفته كل لحم monster. قاعد اطبخها. ياكل، بس قاعد الحين بطبخهم. اعطيته اياه. هات هات، سويت drop، فيك واحد زيادة هنا، كله ذا تبي. شباب، خلوا عندكم السكس، اللي هذا ما عنده. انا عندي وايد، انا ما عنده بعد ياخذ. انا عندي ستاكين بالضبط. والله انا بس اشياء ما احتاجها يلا. مثل بس متأكد اياهم. okay، هذه خلاص ما بنحتاجها، ال thermal stone. okay، ترى ما عندي الا اربع مساحات فاضية عندي، ها. ما حسين، انت عندك flint؟ لا، شيل ال flint وياك. okay، nice. كم تمام. flint هذه؟ تمام، nice. تعالوا اذا تبون تيون، اذا ما تبون تيون لا تيون. وين بتروح؟ انا ما بروح من هناك شباب. لا، لازم نروح، بدي استكشف اذا في طريق ولا. بروح أنا على زاوية الخارطة. أفرغ. okay، في طريق، حصبة حصبة، سد الطريق عليكم، سد الطريق عليكم. قسم بالله لا يقتلوني. هذا وش هنا؟ لا يا جماعة. اوه لا لا لا، يروحون في الصف، يروحون في الصف، نسيتهم. يلا يلا شيلوا. روحوا يا انتم فوق، انا بين ما هني القرية الأولى. شيلوا من ما لذ وطاب على قولتهم. زود ال carrot 3 plate. يلا. شباب نجرب نقدر نكسر بيوتهم. ايه عشان يطلعون لنا ويكفوني. يلا يلا قوموا نشرد. اهربوا. ما يصير. ليش ما يصير؟ شباب عندنا وقت واجد. في هني شيء مفلوت مالكم اسمه pitchfork. لا لا مو مالنا، مو مالنا، مالهم واخذ. لا لا تاخذ كذا ما نستفيد منه. ما نقدر نصنع به. اوه محمود في شيء هني. لحظة. ايه هذه خطيرة لا تضربها. شفت ال tentacle اللي في السلايم؟ هذه واحدة تطلع لك 10 منهم. لا لا سيد تضربها. حسين يروح قاعد طالعها. ترى انت حسين مريت من واحدة بدون ما تشوفها في الغابة الخضراء. كسروا كسروا بال pickaxe. شباب اعطوني light هني. ما عندي pickaxe بس. وش نحصل منهم هذلين؟ بساعات اشياء حجر خوف. إيه. لا هذا يلحق وراي، تبعدوا عنه. من هو؟ boss تبعدوا عنه. ليش؟ مال السمر يتحجج بي اتوقع يعني. انا بموت. وليه؟ عقلي نزل. هي هي شوف. هذين نقدر نحملهم ترى، تشوفوني ها؟ ترى اكلت jerky عشان يروح. انا شباب برجع البيت ترى. بس هذا okay. بتموت من الحرارة، بس نزلها نزلها. شلون؟ شباب اكل ما عندي كنهدر، اكل. كنهدر. انا الجزر برجع اللي البيت معنا. عاد شباب، انا برجع البيت، تعالوا. بترجع البيت. وين؟ ما بتحتار، بتحتر وبتموت. برا بتحتر وبتموت. عندنا وايد جزر الحين. زين سيد، أنت انا مو ليش جوعان، ما- انا عقلي 20، عقلي برا بعد بتخرف ما في فرق. الارض. okay شحنت جوعي. سيد خدنا نشحن ال torch مال. انت تعرف تشحن ال torch؟ ايه. انا ال torch مالي مخلص، ما اقدر هذا اشحنه. عطهم احسن عيل ده. عطنا تمام، عطنا خذ. شوي. okay نرجع مو هنا. okay nice، سويت ال torch مالي. هي ليش ما عندي شنطة؟ لانك انت حملت الحجرة. زين اتذكر. حاسبوا حاسبوا تراها اصلا منها. ترى ليه لا تقرب من بيتهم؟ هي ادري. مو هني بيتها. ايه في خفافيش، في خفافيش فوق. خفيف. طلعوا الخارطة. قول بيه. يلا. في واحد حي ترى ها؟ نعم. لا يعني تبغى ميت، تبغى ميت، ها؟ تبغى ميت؟ يعني اقصد انه قاعد. حي. هذا الطريق شكله زين. لا لا صبروا صبروا، وين نروح؟ نفترق؟ لا. I don't know. لا، هذا الطريق ما نبي لان هذا كتشر. انا شباب بصير غبي. واحد 18. فوق واحد تحت، واحد هني. تمام انا بروح لا، هناك. انا 18 بقعد وياك. ايه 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 هذا هو. ها؟ شباب صفر صار 0. اعتقد حصلت ليتات شباب. عقلي صفر شباب. اشرد اشرد بس. شباب ليتات بس خنازير في صوبنا. انا في. ما ادري، مو خنازير قصدي ايه. اذا انا بطلع ها، عقب شوي برجع. انزين انا عقلي صفر. okay انا بعد بروح 10 دقايق وبجي. انا ما أنا اشوف عندي صفر. لا bye. يلا bye. يلا bye. يلا. الو. الو. اوكي، صرخ صرخة على الفاضي.